15 سنة ما عندي اطفال. اي. ومليت من الطببه والعلاجات، ابد ما مليت. 15 سنه. 15 سنه. اي. وانا احد متطوعين العتبة الحسينية المقدسه، وانا هناك اجاني واحد قال لي اكو خيمة الامام الحسن عليه السلام بباب القبلة مال الامام الحسين، فتوجهت لها وقالوا لي اطلب هنا مرادك. قعدت وانا لان حتى ما اعرف منو اللي يعني بالمجلس محضورين جميعا كلهم يعني. ما تعرف واحد؟ ما اعرف ولا واحد، ما اعرف ولا واحد. بعدين عرفت اكو رادود، اجى قال لي الرادود، قال لي هذا خادم الحسين، ما كنت تقرا له مجلس يريد يطلب عباس. قال لي لا، خلي عبد الله الرضيع، اطلب عبد الله الرضيع. قلت له انا ان شاء الله، بس انا قل له ابو عباس قال اطلب عبد الله، خلينا نقرا مجلس لعبد الله الرضيع. قرينا مجلس لعبد الله الرضيع وبكينا بكينا بكينا لحد ما الرادود هم لحد لا اذكر اسمه سيد رعد بهيئة الامام الخوئي نهالي بغداد، ولحد ما قد ما بكينا احنا ما قدرنا نكمل المجلس، ما قطع المجلس. واجى شايب كاظين اثنين من عبادان، قال اريد اقرا، قلنا له اقرا، بس قعد كمل القصيدة اللي هي احنا قطعناها. ما شاء الله. وقرا على عبد الله الرضيع، على عبد ما كان يعرفه. ما كان ولا كان يعلم ولا احنا ندري. ايدي احد السيد رعد لحد الان اذكرها، عصر ايدي قال للحسين اطلب مرادك ان شاء الله. ويلي. ولا هذا من بس رجعت الحمد لله وشكر بركة البيت والامام الحسين عليه السلام. هاي الاطفال صار عبد الله. صار عبد الله وعباس. ما شاء الله. صلى على محمد وأنا وال محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. صار عبد الله وعباس. انا كنت اريد عباس، اطلب من الامام العباس، اريد عباس اسميه عباس، ولان السيد قال لي اذكر واطلب عبد الله. عبد الله. وعبد الله والله، وانا طلبت عبد الله وطلبت عباس، والسنة ما جاي جيت حتى جبت ذبيحتي وجحت الامام الحسين. ما شاء الله. وإن هذا عباس وهذا عبد الله. قربك ما شاء الله، ما شاء الله. اقمار ذول اقمار. بركة أهل البيت. يا ما تعبت يا ما تأذيت، كل الحسين، وهذا بيتي وديواني وخيمتي وعملي كلنا كل الإمام الحسين عليه السلام. ما شاء الله. عبد الله وعباس. عبد الله وعباس، هذا عبد الله وهذا عباس، بركة الحسين. الله يحفظهم لك ان شاء الله. رحم الله مو غريبة، مو غريبة على والله معجزة. رحم الله والديك، جزاكم الله خير. رحم الله والديك. فرحان هسه هواي. والله طاير الفرح. وين 15 سنة. 15 سنة، 15 سنة والله، 15 سنة لا ظلت اي علاج ما ظل. صار عندك صار عباس وعبد الله، بركة الحسين عليه السلام. سلام الله عليك سيدي مولاي. بركة الحسين.